مرتاح، كلنا ولينا خايفين، كنخرجوا خايفين في ديورنا خايفين. والامن ما عرفتش ان البلاد فيها رجاله ولكن ما باينينش. بغينا نعرفوا الرجالة فين مخزونين، فين كاينين، اللي عندهم روح المواطنة، اللي خدموا هاد البلاد بروح مواطنه ماشي بالغش. دول عربيتين ما شاء الله عليهم، بوقفهم بدراعتي وبكتافي. وبالرشوه وبقله الايمان على البلاد، لان بلادنا زوينة ولكن ما زويناش، موسخه، الناس فيها اوباش. الاوباش ناظور، حسيمه، تطوان، قصر الكبير. موسخين، الزناقي موسخين، الكرارسعه موجودين. واش المغاربة رجعوا خفاف؟ رجعتوا دراري؟ وصلنا لهذا الحد. انا اللي هي ما كتشرفش المغرب وما كتشرفش، زعما c'est dommage. الملك الحسن محمد السادس راجل طيب وراجل يعني. بعضهم شافوها في وجهي، سمعوها من كلامي، والعطف ديالو استغلوه واحد البعضين وكيخدم، ويا ما كراش هاد البلاد كيفاش يرجعها الجنة والشباب يرجعوا، ما عرفتش كيفاش يكون، ولكن حتى واحد ما كاين اللي كيعاونو، ما كاينش اللي كيعاون داك السيد نهائيا، بوحدو كيطير وكينزل والرجاله اللي معاه. وكنقولها انا دابا، واللي بغى يسمعها يسمعها، ولا كانت التلفازه غتسمعها ولا تا الجرائد يسمعوها، ما كاينش رجاله في المغرب، وانا كنقولها شخصيا ديما. دي بكسرها بفصلها من بعضها. ما كاينينش الرجالة، فين هما الرجالة؟ لا رجاله لا عيالات، تبعوا المظاهر وتبعوا الفلوس وخلاو البلاد وخلاو الشعب ضايع، ضايع الشعب ضايع ضايع، ولا خاص الشباب ضايعين تا هما، ما لاقين فرص العمل، ما لاقين فرص الترفيه، ما لاقين، يعني ما كاين والو. يعني الناس اللي هما المسؤولين الكبار، ويمكن لي نهضر معاهم وما كنخاف من حتى شي واحد، المسؤولين الكبار اللي هما عندهم زمام الامر ديال هاد الدولة هادي، فهما كيشوفوا ريوسهم وكيشوفوا واش يخليو لولادهم واش يكنزوا لولادهم، وما عندهم سوق فروق. قاسمين المغرب على 100,000 قطعه وما شبعوش، شعبويه ما شبعوش. هادشي اللي غادي نقول انايا، زعما c'est dommage، c'est dommage، c'est dommage على المغرب، لان انا كنخرج برا وكنمشي لبرا وكنعيش برا، وملي كنجيو لهنا تصور عندي جوج شبان قدك، جوج قدك، ما باغيش يدخلوا للمغرب، تيقول لك كيخلعونا الناس، كيخلعونا الناس، سيري الدار البيضاء. كيبانوا لنا موسخين، الاراضي الزناقي موسخين، النظام ما كاينش، la circulation بحال ما كايناش، البوليس اللي خصو يراقب وزارة النقل. انا كنهضر مع وزارة النقل اللي خصها دير واحد المجهود كبير في la circulation ديال كلشي، في الطوبيسات، في الطرامات، في الناس اللي كيسوقوا، شي كيسوق الشرق، شي كيسوق الغرب، شي غادي هكا، شي غادي هكا، شي داير la troisième position، ما فهمش انايا فينا هما الرجال اللي حكموا البلاد، فينا هما. الا كانوا ميتين الله يرحمهم ويخليو شباب اخر اللي عنده روح المواطنة، بالحق روح المواطنة ماشي روح الجيب. ما عندنا ما نديرو بروح الجيب، نخطف باش ندير جيبي ونعيش انا، لا، روح الوطن. خيتي الا كان عندك روح الوطن كتفديه بولادك وبروحك، ما عندكش روح الوطن ما كتفديه لا بولادك لا بروحك. وديما كنتمنى وعندي روح مواطنه على بلادي، لحقاش كنخرج لبلدان الناس وكتجيني غيره على بلادي من ناحية النظام ديالهم، ومن ناحية القوانين ديالهم، من ناحية المسطره اللي هي مسطرة ديمقراطية. خلينا من حقوق الانسان اللي بان في المغرب وهو ما كاينش، ما كاينش حقوق الانسان. ما يكذبوش على الناس، ما يكذبوش على الشعب المغربي انه كاين حقوق الانسان، حيت كون كانوا حقوق الانسان ما يكون الكرويله ما تكونش. بعدا كاين داك اللي كيحط الكرويله ديالو في واحد نص مترو ما عندوش حق يحطها. وكنقولها انا نيت المول الكرويله، كنقول ايه بشحال البطاطا؟ تيقول لي ب 6 دراهم. كنقول ليه علاش 6 دراهم؟ كتخلص الضريبة؟ ما كتخلصش الضريبة، كتخلص هاد البلاصة اللي واقف فيها. لا، وعارفه هاد البلاصة راه ماشي ديالك، ديالك وديالي وديال اي مواطن اللي واقف فيها. لا، المقدم كيجي ياخذ، الشيخ كياخذ، رئيس الجماعة الحضرية كياخذ، وهما كياخذوا وانا نخلص. هو يدير الفيلا وانا نخلص على ضريبة باش انت تبيع لي البطاطا ب 6 دراهم. Non, c'est pas suffisant. الحكومة ديال عبد الاله بن كيران شنو؟ Zéro. عبد الكيران يمشي ياخذ تقاعد يجلس، بن كيران يمشي ياخذ تقاعد يجلس. لانه هو من الجيل القديم اللي ما عرف والو وما قاري والو وما دار والو، كاع داكشي اللي قالوا داروا. انا بعدا كده شخصيا ما عمري ما انتخبت في حياتي. وعلاش؟ ما انتخبش. على من غنتخب؟ على شفار؟ ما غاديش ننتخب. على من غنتخب؟ هذوك اللي كيترشحوا كاملين شفاره في نظرك انت؟ كلهم شفاره في نظري، لانه اللي كيترشح وكياخذ الكرسي ما كيبينش روح المعنوية المواطنة ديالو، ما كيبينهاش، ما كيبينش خدمته باش غادي يخدم، باش شد الكرسي وربح فلوس وقال شي شفار وقال شي قسم المغرب على 100,000 خطره. واش محمد السادس بغى؟ راه ما تنساش ولدي، انا الا كنا عندي جوج الاولاد وراجل وداري، راه ما كنبقاش عاقل على عساك محمد السادس شحال يقدو، شحال يقدو او باش كيخدم معاهم، كيخدم مع او باش مع ناس اللي هما ما عارفينش بالقيمة ديال. والحمد لله ونشكروا اللي عندنا مالي دولة ملكية، لانه كون ما كانش دولة ملكية كون هذا ما كياكل هذا. حنا déjà عندنا الملك وهذا كياكل هذا، اما الا ما كانش راه هذا الريوس غتولي تقطع وتحط عند الباب. لان انا شخصيا فين ما كندوز كنهضر بهذا روح المواطن، كنقول يا ريت كون كنعطوني سلطة، هي لا تندير اول حاجة نديرها وهي ندير فرارن ديال هتلر اللي في المانيا، كل من هو.